بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. اليوم هو 7 أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، وخصصت الفترة الصباحية لفعاليات هذا السباق التراثي للمشاركين من عمر 18 عام إلى 45 سنة، 3 أشواط. هذا هو الشوط الأول، وعمر المشاركين في هذا الشوط من 18 عام إلى 35 عام. اليوم هو يوم الجمعة المبارك 5 من شهر إبريل لعام 2019، الموافق ل29 من شهر رجب لعام 1440 للهجرة. مشاهدينا الأعزاء، أول الأشواط يستعد للانطلاقة بمشاركة 24 مشارك. جائزة عينية قيمة، سيارة رصدت للفائز بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز ال15. نتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس والخير لجميع المشاركين. كما نرحب بالسادة المشاهدين الكرام عبر شاشات التلفزة وعبر الأثير وعبر أثير الراديو. نرحب بمشاهدين قناة الريان الفضائية ومشاهدين تلفزيون قطر ومشاهدين قنوات الدوري والكاس والمستمعين في كل مكان عبر أثير الراديو. نرحب بالسادة المستمعين وبالجمهور الكرام الحاضرين معنا لفعاليات هذا السباق. الاستعدادات مشاهدينا الأعزاء كما تشاهدون على الهواء مباشرة من قبل اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، التي تقوم بدورها في هذه اللحظات من ناحية تجهيز الشوط الأول الرئيسي وما يليه من أشواط في هذه الفترة الصباحية. تجري الاستعدادات في هذه الأجواء الرياضية الجميلة. استيقظنا في صباح هذا اليوم على أمطار الخير وأمطار البركة. نسأل الله سبحانه جل في علاه أن يجعلها أمطار خير وبركة، وأن يعم بنفعها أرجاء البلاد. بانتظار الاستعدادات النهائية التي تجري على قدم وساق لانطلاقة أول أشواطنا الصباحية من ضمن هذا السباق، وسباق الهجن التراثي الذي يقام كما تشاهدون هذه اللقطات الجوية من قناة الريان الفضائية، وهذه اللقطات الرائعة لحضور الجماهير الغفيرة والسادة المشاركين الذين يستعدون للانطلاق في هذه الأثناء.
إذا مشاهدينا الأعزاء متواصلين على الهواء مباشرة في هذه التغطية الحية والمباشرة لفعاليات هذا السباق السنوي في أغلى المهرجانات. معي في هذه اللحظات أحد المهتمين في هذه الرياضة، سعيد بن محمد السومالي. صبحك الله بالخير وسعداء بوجودك ابو محمد. نشوف الاستعدادات للسادة المشاركين في صباح هذا اليوم. حسب المعلومات الأولية بأن هناك هجن حائزة على مراكز أولى، هجن رئيسية ستشارك في هذه الأشواط. صحيح، مهرجان طيب وجوائز طيبة والعالم مستعد له. هجن سبق وهجن سابقة في الأشواط اللي من 8 كيلو ومن 6 كيلو مهر السيارات، وبيني وبينك ما سابق اليوم لا سبوق وركبين بعد راعي مساير. نعم، الآن الشباب اللي يتدربون على الركوب أصبحوا ما شاء الله يعني عندهم خبرة من ناحية الهجن الموجودة، نوعيات ممتازة، وكذلك الركابة بعد يتميزوا، يعني أصبحوا احترافية الآن. صحيح، أصبحت احترافية وقد كلهم عارف أن الثاني وعارف مطية الثاني. والهجن اللي تسبق اليوم هجن سبق وعندها تاريخ وعندها سيارات، وقد كل واحد عارف الذلول اللي يشمدها، هي قوامة، هي تلحق. يعني ابو محمد اصبحوا ملاك الهجن يعدون لهذا المهرجان اعداد جيد كاعدادهم للاشواط العاديه. صحيح، يعدون له لان الجوائز طيبه، والله يبيض وجيه الشيوخ ويبيض وجيه قايمين على المهرجان، عز الله انهم ما قصروا ولا خلوا الحد كلم. نعم، الدور الان يرجع ابو محمد للمطيه، نوعيه المطيه الممتازه، ولا للركاب الجيد في هذه الاشواط، ولا للوزن؟ اول شيء للمطيه، ثاني شيء للركاب الجيد، والوزن بعد يعطي معنى على حسب الذلول. بعض الهجن صغيره شكل وبعض الهجن لا، ما عليها من الركاب له النكل. نعم، يتطلب اذا من المشاركين الرشاقه وايضا ترتيب الوزن واللياقه البدنيه. صحيح، اهم شيء اللياقه، اهم شيء اللياقه البدنيه. بعض العرب تشوفه متين لكن عنده لياقه، عنده تحمل، قوه تحمل. نعم. بعض العرب تشوفه ضعيف لكن ما عنده لياقه. نعم. حتى معنويا. نعم. ابرز المرشحات الهجن، المرشحات او المرشحين لاسماء سعيد بهذا الشوط الاول. والله فيه بعير عند سعيد بن سالم المسعود، فهد بن سالم المسعود وسعيد بن سالم. له انجازات هذا البعير. ماخذ السياره الركض اللي فات بدون مناقص. هو اليوم مرشح. صحيح، مرشح وله الركض ويعدون ومن خيرة المضمرين في الشحنين. نعم، نتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع ابو محمد، وبيض الله وجهك وموفق. انت اليوم شارك ابو محمد بشيء من الحلال؟ انا كني مشارك بس مع الربع، لكن عندنا بعير في شوط غني. في شوط اثنين انجازاته. جاي ثالث على السياره وماخذ الاول وجاي الخامس، اخرنا الركض اللي فات اول اشتركنا. نعم، نتمنى لكم التوفيق سعيد محمد سومالي، شكرا جزيلا ابو محمد. الله يطول عمرك. إذا متواصلين أيضا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، معي الزميل سلطان السعيدي. سلطان، صباحك الله بالخير وسعداء بوجودك. صباح النور يا أبو بريك، ونحن نسعد في مثل هذا المهرجان وفي مثل هذا الجو الاستثنائي على ميدان الشحانية. نعم، كيف شفت الاستعدادات ملاك الهجن والسادة الركبية المشاركين في أشواط التراث؟ يعدون سلطان العدة من شهر من مهرجان إلى آخر، بداية من مهرجان المؤسس ثم مهرجان الأمير الوالد، واليوم في هذا الختام الكبير نشاهد هذا الإقبال الكبير على المشاركة والاستعداد الجيد مثل ما ذكر ضيفنا السابق سعيد السومالي. والله الأخوة المشاركين كما عودونا دائما في أتم الاستعداد لمثل هذه الأشواط، وفي أتم التجهيز لمثل هذه الأشواط التراثية التي تقام دائما مصاحبة لمهرجاناتنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن. وكما نتابع في كل مهرجان نشوف استعداد كبير، ونشوف أعداد أيضا تتزايد في المشاركة في مثل هذه الأشواط التراثية. هذه الأشواط دائما تأتي مواكبة لمهرجاناتنا على ميدان الشحانية، ونشوف الإقبال كبير من المشاركين ومن الجمهور الذين يتابعون هذه الرياضة ويتابعون هذه الأشواط التي تعتبر أشواط مهمة، وأشواط أيضا من الماضي في وقت حاضر. طبعا شكرا لكل الذين حضروا وشاركوا، والشكر أيضا موصول للأهالي الذين أيضا هم بدور كبير
واقفين وقفة طيبة ومشجعين أبنائهم للحفاظ على التراث، للحفاظ على الهوية القطرية الأصيلة في مثل هذه السباقات. أكيد سلطان، نشاهد الاستعدادات النهائية، أيضا لا يوجد خاسر اليوم، الكل فائز نظرا للجوائز، السيارات للمراكز الأولى إضافة إلى الجوائز النقدية من المركز الثاني حتى المركز ال15 سلطان. بدون شك ما في أحد خاسر، المشاركة بحد ذاتها هي ربح وهي نجاح في مهرجان سمو الأمير. الحمد لله كمان تابع يا أبو بريك اللجنة في أتم الاستعداد من ناحية التجهيز، من ناحية الإسعافات الأولية، ومن ناحية أيضا طريقة الركبية في لبس الخوذة وفي الواقي اللي نتابعه. والصورة أيضا خير دليل على هذه الأمور الاحترازية الركبية، طبعا للحفاظ على سلامتهم وللحفاظ على كل الأخوة المشاركين في مثل هذه الأجواء. شكرا سلطان. أيضا متواصلين زميلي سلطان السعيدي، نشاهد سلطان مثل ما أسلفت أصبحت الآن الالتزام من قبل المشاركين بالخوذة بواقي الصدر بكل ما يلزم، وهذا أيضا منظر جمالي لهذه الرياضة، وأيضا حفاظا من قبل اللجنة المنظمة والقائمة على هذا المهرجان على سلامة السادة المشاركين. نعم، هذا شيء ضروري يا ابو بريك. الامور الاحترازيه والامن والسلامه في مثل هذه الاشواط شيء ضروري، واللجنه جزاهم الله خير هم مهتمين اهتمام كبير في المحافظه على كل الاخوه المشاركين من ناحيه الامور الاحترازيه كمان تابع. ولله الحمد مهرجان سمو الامير وافقنا خير، وافقنا امطار واجواء ولا اروع على ميدان الشحانيه لسباقات الهجن. هذه اشواط نحن اعتدنا عليها واعتدنا من اهالي قطر. الحرص الشديد، نعم نترقبها بالفعل، نترقب مثل هذه الاشواط، الحرص الشديد للمشاركه من اهالي هذه الدوله الطيبه دوله قطر في مثل هذه الاشواط، وتشجيع اولياء الامور لابنائهم في ايضا المشاركه في اشواط التراث. هذا شيء طيب، واللجنه حقيقه ما قصرت، قامت بدور كبير في دعم هذه الاشواط بالجوائز العينيه السيارات والتشجيع الكبير، وهم يستاهلون ابناء قطر هذا التشجيع، يستاهلون هذا العطاء الكبير، وغير مستغرب من القيادة الرشيدة هذا الدعم المتواصل لهذه الرياضة العربية الأصيلة، رياضة سباقات الهجن. هذه لقطة جميلة كما نتابعها من خلال شاشة قناة الريان. شوف الاستعدادات التي أيضا تجري من كل الأخوة المشاركين، وأيضا هم ما شاء الله يطبقون كافة الأنظمة والقوانين اللي طلبتها اللجنة منهم، نشكرهم على هذا التفاعل. نعم، أيضا سلطان هذا الشوط الأول من مسافة 3 كيلومترات، العمر المسموح بالمشاركة من 18 إلى 35 عام، ولكن مثل ما نشوف سلطان السن المشاركين 19 18 عام 32 عام، يمكن عندنا بس واحد 32 عام اللي هو فيصل بن حمد بن عبد الهادي البريدي أحد المشاركين. البقية ما شاء الله من عمر 23 فأقل من 23 ما عدا أحد المشاركين. هذا دليل على إقبال الشباب في عمر الزهور ما شاء الله عليهم على المشاركة، يعني من 18 إلى 23 المعدل 95% المشاركين في هذا الشوط الأول. نعم يا ابو بريك، ما شاء الله الشباب متفاعلين في المشاركه في مقتبل العمر، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا هو الحرص من الاهالي، وهذا هو الحرص من المنتمين لهذه الرياضه، من المنتمين لهذه الرياضه والهاوين لمثل سباق الهجن التراثي على ميدان الشحانيه. هم حريصين تمام الحرص في المشاركة والظهور بالصورة المميزة، الظهور بالصورة الرائعة والتي تحمل كل الجماليات
في المشاركة في تحديات هذا المهرجان. عام الأعمار متراوحة من 18 ومن 20 و26، أكثر الأعمار اللي تواجدت في هذه الأشواط. أيضا متواصلين في هذه التغطية الإعلامية الخليجية، سلطان السعيدي معنا من سلطنة عمان الشقيقة ومن معلقين ميدان الشحانية. أيضا يسعدنا في هذه اللحظات انضمام أحد الأشقاء من دولة الكويت الشقيقة، ممثلا لدولة الكويت في هذا المهرجان، محمد بن سحمي الهاجري. محمد صبحك الله بالخير وسعداء بوجودك ويا مرحبا ومسهلا. كيف شاهدت فعاليات هذا السباق الهجن التراثي والاستعدادات له في هذا اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباح الجميع هذه الأجواء الممطرة وهذه الأجواء الجميلة في ميدان الشحانية. شاهدنا التحدي والإثارة وروح المنافسة اللي متواجدة من سنين طوال. يعني شفنا هذا التحدي وشفنا المشاركين عادين العدة لهذه الأشواط التراثية، لهذه الأشواط التي لها قيمتها في مثل هذه المنافسات في هذا المهرجان الغالي، مهرجان سيدي أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه يا رب العالمين. شاهدنا أبو بريك التحدي وشاهدنا الأسماء الكبيرة، صار يشارك في هذه الأشواط هجن طال عمرك لها قيمتها، لها إنجازاتها، لها إرثها الكبير من الإنجازات، وبعضها فيه رصيد السيارة واللي رصيد السيارتين واللي جاي ثاني على السيارة ولا ثالث على السيارة ولا رابع على السيارة. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. أتمنى التوفيق لجميع المشاركين. بالفعل زميلي محمد، هذا هو الشوط الأول الرئيسي، يستعد للانطلاقة مشاهدينا الأعزاء من 18 إلى 35 عام. جائزة عينية، قيمة سيارة رصدت للفائز بالمركز الأول، إضافة إلى الجوائز النقدية القيمة من المركز الثاني وحتى المركز ال15. نتمنى إن شاء الله التوفيق والسلامة لجميع المشاركين في هذه الأشواط الأولى الرئيسية والتراثية، 3 أشواط يشهدها وتشهدها أرضية ميدان التحدي في صباح هذا اليوم. هذا هو الشوط، يستعد مشاهدينا الأعزاء للانطلاق. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين في أول أشواطنا الصباحية من مسافة 3 كيلومترات. الاستعدادات النهائية لانطلاقة هذا الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح. إذن الكل جاهز للانطلاق على الهواء مباشرة ضمن مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى. هذا السباق التراثي، يوم جميل، نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. إذن متواصلين مشاهدينا الأعزاء، وينضم إلينا في هذه اللحظات الزميل حسن الشهراني من تلفزيون قطر. يا مرحبا، كيف شاهدت اليوم الأول والسباق التراثي في هذا المهرجان؟ صبحك الله بالخير أنت والمشاهدين والمستمعين الكرام. أجمل ما في هذا المهرجان هذا السباق التراثي اللي نشوف فيه أبنائنا وإخواننا يشاركون فيه بأنفسهم. أجمل شيء توني مسوي لقاء مع أحد المشاركين، هو بيشارك وولده بيشارك، الاثنين الأب والابن مشاركين. أجواء جميلة، نشوف هذا الغيم وهذا المطر وأجواء التنافس الجميلة. شكرا للقائمين على هذا السباق التراثي، وهذا أجمل ما يزرع في أبنائنا والجيل القادم هذا السباق التراثي، تراث آبائنا وأجدادنا. أصبحت هذه الرياضة وهذه الهواية وصلت إلى الاحتراف. صحيح بالتأكيد، أصبحت دولة قطر ولله الحمد الأولى عالميا في إقامة مثل هذه السباقات من ناحية المعدات والميادين والتجهيزات، وأيضا من خلال الأرقام القياسية التي تحقق في مثل هذه السباقات. نرى الصفقات المليونية لهذه المطايا، إن كانت إبكار أو قعدان نقول لهم كلهم فالهم الناموس. وهذا ختام الموسم بأفضل
أغلى المهرجانات مهرجان سيدي حضرة صاحب السمو أمير البلاد الجماهير اليوم كيف شافها حسن؟ جميل جدا، أجمل ما في هذا السباق التراثي نرى الكل موجود، اللي يشارك ومعاه 20 و30 و40، الأب والأخ والعم أحد المشاركين وعمه وخاله هم اللي كانوا يربطون له الواقي موجودين، الحماس وجميعهم أجمعوا أن شرف المشاركة يغنيهم عن كل شيء. نعم، وكذلك الكل فائز، الجوائز من المركز الأول إلى 15. نعم صحيح، المركز صاحب المركز الأول سيارة، وصولا إلى المركز 15 5000 انطلق الشوط. شكرا حسن. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الأعزاء ينطلق من مسافة 3 كيلومترات ولعمر من 18 إلى 35 عام. نتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس لكل المشاركين. مقدمة الشوط مباشرة مع عبد العزيز بن هادي الدوسري على المركز الأول، عبد العزيز بن عبد الهادي الودعاني الدوسري مع مقدمة الشوط. مع المركز الأول حصل دخول وتسلل من قبل زيد بن محمد بن علي بن نديلة من خطف صدارة الشوط في هذه اللحظات. ننتقل إلى المركز الثاني ومن يتقدم راشد بن علي بن محمد الصعاق يصل على المركز الثاني، بينما المركز الثالث عبد العزيز بن هادي الودعاني الدوسري على المركز الثالث. دور المركز الرابع لراشد بن مشعل بن فهد العفيشة الشهواني يتواصل الراشد على المركز الرابع. المركز الخامس الانطلاق فيه من قبل طحنون بن جابر بن طحنون بن جبران، حصل دخول على المركز السابع اللي انتقل الى الخامس مباشرة. مطلق بن مسعود بن عبد الله الحرجي الدوسري انتقل الى المركز السابع والى الخامس، بينما المركز الثامن عبد الله بن حزام بن محمد الصعاق. المركز التاسع يصل فيه راشد بن مسر بن راشد بن قربان. ننتقل الى المركز العاشر ومن يتقدم عبد الله بن محمد بن هادف الحسناء. هذه نتيجتنا للعشرة المراكز الاولى. العودة الى مقدمة الشوط بن نديلة، الله حامل اللقب يا سلطان في مهرجان الأمير الوالد. أشكرك يا سعيد يا زميلي على المعلومة الدقيقة والصحيحة. هذا هو المرشح الأقوى، المرشح الأبرز اليوم. يلا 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 يا زيد بن محمد بن علي بن نديلة هو صاحب هذا الشوط في مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد في الشهر الماضي. يعود هذا المشارك أيضا في هذا اليوم. الله يا بن نديلة، انتصفت المسافة 1.5 كيلو عن خط النهاية. المركز الثاني راشد بن علي بن محمد الصعاق. المركز الثالث يصل ويتقدم عبد الله بن حزام أيضا الصعاق. المركز الرابع مطلق بن مسعود الدوسري. المركز الخامس هنا راشد بن مسهر بن راشد بن قربان. وفي المركز السادس راشد بن مشعل بن عفيشة. العودة إلى بن نديلة 1200 متر عن خط النهاية. الله، زيد بن محمد بن علي بن نديلة مع المركز الأول. أشكرك يا بن نديلة يا من خطفت هذا الشوط وهذا الناموس في مهرجاننا الماضي قبل شهر من الآن. بن نديلة بن نديلة بن نديلة بن نديلة زيد بن محمد بن علي بن نديلة مع الكيلومتر الأخير. السيارة بالانتظار، يضيف السيارة الثانية إلى رصيده. لا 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 يا بن نديلة، لا تجعل رأسك يستدير، فأنت مرتاح مع هذا القعود السبوق. ما شاء الله تبارك الله. يا أيضا من خيرة الهجن المشاركة اليوم بن نديلة يتميز، بن نديلة يبدع. خلك مرتاح، خلك مبسوط. يضيف السيارة الثانية في رصيده اليوم بعد فوزه في مهرجان الأمير الوالد. يعود زيد بن محمد بن علي بن نديلة، جماهيره تحييه، محبينه يشجعونه أيضا على ما يبدو بأن أيضا تهنئة لمن؟ لفهد بن سالم بن مسعود وأيضا من بن خزينة من يشرف على تضمير هذا البعير الذي ينتزع المركز الأول. وتهنئة أيضا من الصارم محمد بن برقان ومن سعيد بن راشد الزعبي لبن نديلة اليوم.
على هذا الفوز المستحق زيد بن محمد بن علي بن نديلة، وأيضا من علي بن محمد الزعبي يهني بن نديلة على هذا الفوز المستحق. تهانينا والناموس لزيد بن محمد بن علي بن نديلة على انتزاع المركز الأول، ولفهد بن سالم بن مسعود على هذا التضمير المميز لهذا البعير. يا بن مسعود بن نديلة يضيف السيارة الثانية. حيوا بن نديلة، حيوه، يستاهل التحية هذا البطل على هذا الركوب المميز، على هذا الإبداع المميز. أشكرك يا زيد بن محمد بن علي بن نديلة، ينتزع السيارة، ينتزع الناموس. تهانينا تهانينا، والناموس يضيف السيارة الثانية في هذا الموسم. زيد بن محمد بن علي بن نديلة تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق بفارق كبير عن بقية المشاركين. تهانينا والناموس لزيد بن محمد بن علي بن نديلة، هو صاحب هذا الشوط في مهرجان الأمير الوالد. المركز الثاني، المركز الثاني عبد الله بن حزام بن محمد الصعاق، تهانينا والناموس يا عبد الله. المركز الثالث وصل عبد الهادي بن هادف بن محمد بن نديلة. المركز الرابع، المركز الرابع راشد بن مسهر بن راشد بن قربان. المركز الخامس، المركز الخامس راشد بن مشعل بن فهد العفيش الشهواني. المركز السادس، المركز السادس راشد بن علي الصعاق. المركز السابع مطلق بن مسعود بن عبد الله الحرجي الدوسري. المركز الثامن، بنحاول نعطي كل المراكز المتوفرة لدينا. المركز الكم وصلنا إلى الكمبيوتر؟ المركز الثامن كم رقمه؟ المركز الثامن وصل فيه طحنون بن جابر بن طحنون الجبران. المركز العاشر أو المركز التاسع وصل فيه سالم بن سعيد بن محسن بوصلعة. المركز العاشر، المركز العاشر وصل فيه عبد العزيز بن هادي بن راشد الودعاني الدوسري. عندنا مراكز بعد، إذا نكتفي الجوائز لل15، ولكن بقية المراكز نحيلها إلى لجنة خط النهاية. ونذكر بأن هذا الترشيح هو ترشيح سعيد بن محمد السومالي من التقيناه قبل انطلاقة الشوط. رشح زيد بن محمد بن علي بن نديلة لانتزاع ناموس هذا الشوط. رشح هذا البعير المشارك اليوم، وذكر بأن في رصيد سيارات. إذا تهانينا والناموس، إذا تهانينا والناموس على الهواء مباشرة لزيد بن محمد بن علي بن نديلة من انتزع المركز الأول للمرة الثانية على التوالي بعد فوزه في مهرجان الأمير الوالد. يعود أيضا بن نديلة، هذا الشاب عمره 18 عام، نتمنى له إن شاء الله مزيدا من طولة العمر ومن الصحة والعافية. أحد الشباب والوجوه الشابة المميزة في هذا العالم. 5 دقائق بدون ثواني، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لزيد بن محمد بن علي بن نديلة، والعمر 18 عام، هو من اختطف المركز الأول، وبالمناسبة يضيف السيارة الثانية في رصيده في هذا الموسم. تهانينا لزيد بن محمد بن علي بن نديلة على الهواء مباشرة. فرحة أكيد للمشاركين، وهذا أيضا أحد المشاركين يصل في المركز الثاني. الحمد لله، الحمد لله على السلامة. 5 دقائق 20 ثانية، 6 أجزاء من الثانية. قاتل هذا البطل حتى خط النهاية عبد الله بن حزام بن محمد الصعاق. وهنيك يا عبد الله على هذا الفوز، وعاد مرة أخرى ليمتطي البعير بعد ما شاهدنا العرقلة البسيطة التي تمكن من التقلب عليها. تهانينا والناموس تهانينا والناموس لعبد الله بن حزام بن محمد الصعاق من احتل المركز الثاني. المركز الثالث وصل فيه في المركز الثالث عبد الهادي بن هادف بن نديلة، قطع المسافة في 5 دقائق 24 ثانية وجزء واحد من الثانية. تهاني والناموس لعبد الهادي بن هادف بن محمد بن نديلة. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق من احتل المركز الثالث. هذا هو الشوط الثاني، أيضا من نفس المسافة. سلطان الشوط الثاني أيضا من نفس المسافة، من مسافة 3 كيلومترات، والعمر من 18 إلى 35 عام. إذا متواصلين مشاهدينا الأعزاء الحفل الكريم على الهواء
مباشرة في هذه التغطية الإعلامية الواسعة وفي هذه التغطية الإعلامية الحية على الهواء مباشرة في هذه الأثناء في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. نهنئ جميع الفائزين في هذا الصباح وفي هذا المهرجان بشكل عام. أعود بالكلمة مرة أخرى للزميل محمد بن سحمي الهاجري ضيفنا من دولة الكويت. محمد، إليك الكلمة، كيف شاهدت الشوط الأول وهذا التميز من الأخوة الركبية؟ يا مرحبا يا مرحبا يا ابو بريك. الركوب طيب والمنافسه كانت موجوده في بدايه الشوط ممتازه، لكن كان فرض الوجود مع زيد بن محمد بن علي بن محمد بن ديله اللي سجل فارق كبير بينه وبين المراكز الاخرى. واتوقع السياره الثانيه ابو بريك، السياره الثانيه في رصيده، نعم ما يمتاز في الاشواط اللي مثل هذه الا طال عمرك المطيه اللي لها ارث، والركبي اللي ركوبه جيد في مثل هذه المنافسات. كان زيد ركوبه طيب وكان منافسته شيقه، وكان الفارق ما بينه وبين المراكز الثانيه فارق كبير من قوة المطية اللي هو راكبها ما شاء الله تبارك الرحمن. نهنيه الناموس على هذا التقدم، واتوقع من التوقيت المميز ابو بريك. اكيد توقيت مميز محمد. ايضا هذا الركوب سلطان السعيدي اصبح روتيني عند الساده المشاركين يتمرنون. هناك سباقات تقام تجهيزيه لمثل هذه المهرجانات. بدون شك يا ابو بريك نشوف احترافيه في عمليه الركوب، ما شاء الله احترافيه تامه في عمليه الركوب من قبل الاخوه المشاركين في هذه السباقات التراثيه. زيد بن محسن بن نديله يعيد الانجاز في صباح هذا اليوم ويكرر الانجاز في رصيده في هذه الاحتفاليه الصباحيه المميزه على ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن، ويخطف السياره الثانيه في رصيد. نهني على هذا الفوز، نهني على هذا الانتصار ونهايه ذهبيه كما شاهدناها بدل الاندفاع من الكيلومتر الاخير. واعلن التحدي مبكر في مسار الشوط كما شاهدنا من خلال هذه التغطيه الحيه والمباشره من قناه الريان الفضائيه المتابعه من كافه الزوايا في نقل الصوره المميزه للمتابع الكريم خلف الشاشات، المتابع لقناه الريان في مهرجان سباقنا السباق الهجن التراثي. بالفعل نتمنى ان شاء الله التوفيق والناموس لكل المشاركين. شوطنا الثاني يستعد الانطلاقه على الهواء مباشره، او الاستعدادات جاريه على قدم وساق لانطلاقه شوطنا الثاني في هذا المهرجان وفي هذا السباق التراثي من عام 18 الى 35 عام. محمد بن سحمي شاهدنا اللي فاز قبل قليل اللي هو زيد بن محمد بن علي بن ديله، اصغر المشاركين في هذا الشوط عمره 18. مكتوب العمر عندك في كشف المشاركين محمد. نشوف الشوط الثاني اللي بيكون عندك التعليق زميلي محمد. السن ايضا من 18 الى 35 عام، ولكن الشباب يتغلبون على غيرهم من تفاوت الاعمار. هل سيتكرر توقع محمد في هذا الشوط؟ هل لصغر السن له دور في الفوز يا ابو سحمي توقع؟
إذا متواصلين مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم في هذه التغطية الإعلامية الحية والواسعة لهذا المهرجان التراثي. معي في هذه اللحظات أحد أعضاء اللجنة المنظمة لسباقات الهجن والمشرفين أيضا اليوم والحاضرين، صالح بن عمير الرمزاني النعيمي. أبو عمير صبحك الله بالخير ويعطيكم العافية أنتم كلجنة منظمة، بداية من رئيس اللجنة سعادة الشيخ حمد بن جاسم، من رئيس اللجنة سعادة عبد الله محمد الثواري، أيضا مدير السباقات والانشطة مبارك بن بادي النعيمي. أنت اليوم وإخوانك حسن العتيبي وبقية الإخوان موجودين، كيف شفتوا الانضباط من ناحية الواقي، من ناحية واقي الصدر والخوذة والأمور اللي أنتم شددتوا عليها في اللجنة؟ مرحبا بك يا ابو ريك ومسهلا، ونحب نصبح على المشاركين والمستمعين الكرام. ومن ناحيه المشاركين الالتزام فوق المتوقع، يعني تقريبا 100%. نعم. وكذلك كيف شفت الإقبال على هذا المهرجان التراثي في هذا السباق الختامي؟ والله الاقبال واجد من ابناء البلاد وركابه عز الله انهم متمكنين ومتمرسين في الركوب. نعم. ابو عمير، في السنوات السابقه كان في خلل في الركوب، العالم قامت تجهز، قاموا يعني اصبحت احترافيه، شاهدنا ما شاء الله مثل الشوط الاول وفي المهرجان الماضي واللي قبله اصبح عندهم خبره كبيره واصبحت سباقات تقام تجهيزيه. لا، هي السنوات اللي مضت عندهم خبره، لكن اللياقه نعم. يعني يتفاجئون بالركض، يعني بمسافه قريبه ايام بسيطه، لكن الحين جهزوا باللياقه وبالهجنه الطيبه السباق. نعم. قبل المشاركه، قبل كل شوط ابو عمير تطلبون بطاقه الهويه الاصليه، تثبيت انه يكون الراكب على سن معين وموافق الشروط كامل. بيض الله وجهك ابو عمير وموفقين، شكرا جزيلا للموفقين. العفو طبعا. ايضا متواصلين مشاهدينا الاعزاء، الشوط الثاني يستعد للانطلاقه. شكرا لعضو اللجنه صالح بن عمير الرمزاني النعيمي على التواصل معنا في سياره التعليق وفي ايضا هذا النقل الحي والمباشر لفعاليات سباق. الشوط الثاني يستعد للانطلاقه، العمر من 18 الى 35 عام، سياره لاند كروزر بيك اب رصدت للفائز بالمركز الاول، اضافه الى جوائز نقديه قيمه من المركز الثاني وحتى المركز ال15. ارحب بالزميل القادم من دولة الكويت الشقيقة للمشاركة ولتغطية فعاليات أيضا هذا المهرجان، إضافة إلى الأخوة القادمين من سلطنة عمان الشقيقة. هناك مشاركة واسعة إعلامية من دول الخليج. محمد بن سحمين، نتمنى لك التوفيق إن شاء الله على التعليق على فعاليات هذا الشوط الثاني. موفق يا أبو سحمين.
أكيد نتمنى لهم إن شاء الله التوفيق وأجواء جميلة. الاستعدادات النهائية محمد لانطلاقة ثاني أشواط المهرجان التراثي، استعدادات على قدم وساق. نتمنى إن شاء الله التوفيق والسلامة لجميع المشاركين. ما يميز هذا المهرجان ولا المهرجانات التي تقام في هذا الموسم التزام المشاركين بالخوذة بواقي الصدر بالأشياء اللازمة. وانطلق هذا الشوط وأحيل الكلمة للزميل محمد بن سحر. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أعلنت البداية وأعلن الانطلاق لثاني أشواطنا مع السباق التراثي لانطلاقة هذه الأسماء المتنافسة والمنطلقة مع تحديات هذه الأسماء. ننطلق مشاهدينا الكرام مباشرة إلى مقدمة الشوط. من يتواجد على المركز الأول فهنالك راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد متواجد على المركز الأول، ينطلق على مقدمة الشوط. أما ثاني المراكز، ثاني الأسماء، هناك عبد المحسن بن محمد بن علي بن نديله المري متواجد على ثاني المراكز، ينطلق انطلاقا ممتاز بهذا الركوب الممتاز. كذلك على ثاني المراكز وثالثا يصل في هذه اللحظات عبد الله بن محمد بن عبد الله بن نديله متواجد على ثالث المراكز. ورابعا من الجانب الايمن مسفر بن حمد بن مسفر بن قربان متواجد منطلق من الجانب الاخر بتحدياته وانطلاقته. اما خامس الاسماء فهنالك عبد الرحمن بن سالم بن محمد الصعاق المري متواجد على خامس المراكز، ينطلق انطلاقا ممتاز. اما سادسا فيصل في هذه اللحظات وينطلق مسفر بن حمد بن مسفر بن قربان، ينطلق في هذه اللحظات بتحدياته وانطلاقته. أما سابع المراكز فيصل في هذه اللحظات بركي بن فداح بن مبارك آل تواه الهاجري قادم بكل قوة. وهنالك على ثامن المراكز ينطلق في تحدياته إبراهيم بن محسن بن إبراهيم بن راشد آل بحيح. ولكن نعود مع المركز الأول، نعود مع مقدمة الشوط. فمن يتواجد هنالك راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد من يتواجد على المركز الأول. هنالك نعم بن حبيبة مع تحديات، أشكرك يا أبو حمد، نعم بن حبيبة متواجد، ينطلق انطلاقا ممتاز على مقدمة الشوط بهذا الركوب الممتاز بانطلاقته وتحدياته مع وجوده على مقدمة الشوط. أول الواصلين على ثاني المراكز، أول المطالبين هنالك متعب بن علي بن محمد الصعاق المري متواجد على ثاني المراكز، ينطلق بتحدياته وانطلاقته. نعم صاحب الشوط، صاحب هذا الشوط في مهرجان المؤسس ومهرجان الأمير الوارد، أشكرك الكمبيوتر نعم البرتو من يقدم لنا هذه المعلومات. نقلتنا مشاهدين الكرام إلى ثالث المراكز، وصل وانطلق هنالك التحدي مع عبد الرحمن بن سالم بن محمد الصعاق، وصل بتحدياته وانطلاقته مع تحديات هذا الشعار. من يقدم لنا هذا البعير. نقلتنا مشاهدين الكرام إلى رابع المراكز، فهنالك مسفر بن حمد بن مسفر بن قربان المتواجد والمنطلق على رابع المراكز. أما خامسا فهنالك التحدي بنفس شعار بن مسعود متواجد على خامس المراكز بالشعار الذي انتزع السيارة في الشوط الماضي. لكن نعود مع المركز الأول، نعود مع بن حبيبة. بن حبيبة يا بن حبيبة، بن حبيبة على المركز الأول ينطلق، بن حبيبة مع راشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة متواجد على مقدمة الشوط. الله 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 بخبرة السنين الطوال يا بن حبيبة، الله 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 على المقدمة. خالي نعم ربخ الخطام، يا سلام. ها هو على المركز الأول ينطلق بتحدياته بانطلاقته بمنافسته على مقدمة الشوط. الله يا بن حبيبة، الله يا بن حبيبة، واصلك الصعاق يا بن حبيبة، واصلك الصعاق يا بن حبيبة، اشرد يا بن حبيبة اشرد. وصل الصعاق، وصل الصعاق، وصل من حامل هذا اللقب في السباق الماضي، في سباق الأمير وفي سباق المؤسس. يسلم يا بن حبيبة، يا بن حبيبة. لحظات على التيوتا، لحظات على التيوتا بيكم. الله اللحظات الأخيرة. ولكن واصلك الصعاق يا بن حبيبة، بن حبيبة على المركز الأول، بن حبيبة مع انطلاقة راشد بن سعيد بن حبيبة. ولكن الصعاق قادم، الصعاق قادم، الصعاق قادم. يا سلام
اليوم. يا سلام بن حبيبة، الصعاق وبن حبيبة، التحدي، الإثارة، القوة، اللحظات الأخيرة، ولكن الصعاق إلى اللقب الثالث، الصعاق إلى السيارة الثالثة، الصعاق مع تحديات متعب بن علي بن محمد الصعاق المري الذي ينتزع المركز الأول في هذه اللحظات. ينطلق الله، وجماهيره يحيونه، جماهيره يحيونه. سلام وتحية واحترام لمتعب بن علي بن محمد الصعاق المري على حصوله على المركز الأول. أما ثاني المراكز فكان الوصول مع عبد الرحمن بن سالم بن محمد الصعاق المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول مع راشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة. أما رابع المراكز فكان الوصول مع عامر بن عبيد بن حمد بن بعيران المري. أما خامس المراكز الوصول مع حفيظ بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ المري. أما سادس المراكز فكان الوصول مع راشد بن سعيد بن محسن بن حمد بو صلعة. أما سابع المراكز فكان الوصول مع مسفر بن حمد بن مسفر بن قربان. أما ثامن المراكز فكان الوصول مع بركي بن مداح بن مبارك آل تواه الهاجري. أما تاسع المراكز فكان الوصول مع سند بن حزام بن محمد بن راشد المري. أما عاشر المراكز فكان الوصول مشاهدينا متابعينا الكرام، كما تشاهدون في هذه اللحظات ولقطات الإعادة مع التحدي والمنافسة، كان هنالك شعار بن حبيبة متقدما، ولكن في هذه اللحظات يستلم زمام الأمور والانطلاق مع الصعاق الذي تجاوز إلى المركز الأول مع متعب بن علي بن محمد الصعاق المري الذي انتزع السيارة الثالثة في هذا التحدي والمنافسة مع انطلاقة هذا الاسم المتواجد الذي يحيي جماهيره بفرحته بعد الليالي الطوال الذي كان ينتظرها مع هذه اللحظة. ناموس الصعاق مع هذا الفوز المستحق. 5 دقائق 2 و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك ونشكرك على الركوب الطيب، ما شاء الله تبارك الرحمن. ثاني المراكز كان الوصول هنالك في مع عبد الرحمن بن سالم بن علي الصعاق المري. تهانينا وألف مبروك على هذا الفوز. 5 دقائق 4 ثواني و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لعبد الرحمن، والثاني كذلك موصولة لعلي. أما ثالث المراكز فكان الوصول لراشد بن سعيد بن راشد آل سنيد المتواجد بن حبيبة في توقيت زمني وقدره 5 دقائق 5 ثواني و4 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لراشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة المري. تهانينا وألف مبروك لكل الفائزين. وفي هذه اللحظات فاصل بإذن الله تعالى، وسوف نستكمل الأشواط بعد الفاصل بإذن الله. عشرة محامل و100 مشارك. النسخة الثامنة لمهرجان سنيار، نواخذة ويزوى في بحر الخليج على خطى الآباء والأجداد. هل البحر في رحلة مليئة بالتحدي
بطولة الغوص الحلقة الأخيرة تشاهدونها اليوم الساعة 11 مساء على قناة الريان. مجلة الريان عدد إبريل 2019. الدكتور حسن رشيد أرشيف إذاعة قطر ثروة ثقافية. رسام الكاريكاتير سعد المهندي، ركزت خلال الحصار على الكاريكاتير السياسي. الشاعر فهد فيحان العتيبي، مشاركتي في شاعر الجامعات نقلة نوعية في مسيرتي الشعرية. معرض سوق واقف للعسل في نسخته الثانية يجذب المنتجين والمستهلكين. ونقرأ أيضاً تحقيقات ولقاءات مختلفة وزوايا مميزة في ملف الثقافة. لقاءات فنية وتغطيات مميزة في ملف ألحان، بالإضافة إلى قصائد لنجوم الشعر ولقاءات جديدة في ملف فوزان. يمكنكم متابعة وتحميل المجلة وإصداراتها الخاصة من خلال تطبيقاتها وموقعها الإلكتروني الريان magazine.qa. الريان مجلة تقتنيها. تعتبر تغذية الصقور من الأساسيات التي تعتمد عليها تربيتها، حيث أن التغذية هي المصدر الأساسي للطاقة، بالإضافة إلى أنها المصدر الأساسي لانتقال الأمراض إلى الصقور، وخاصة عند استخدام الطيور الحية. عليه فإن التغذية شيء يجب أن يتم الحرص عليه بشكل كبير والاهتمام به، وخاصة عند استخدام طيور حية. فالطيور الحية كالحمام والبط والفري وغيرها من الطيور الحية تنقل العديد من الأمراض إلى الصقور، والتي قد تؤدي إلى نفوق هذه الصقور لكونها من الطيور الحساسة للأمراض. والمصدر الثاني من الأغذية هو الأغذية المجمدة، والتي أكثرها شيوعاً هي الدجاج المجمد أو الفرري أو أفراخ الدجاج بعمر يوم واحد، بالإضافة إلى الجرذان والفئران أو الكبد وغيرها من الأغذية. ننصح أصحاب الصقور في حالة استخدام الطيور الحية بعدم استخدام أي طيور من مصادر غير موثوقة، لأنها قد تكون حاملة للأمراض بالتالي تنتقل إلى الصقر. في حالة استخدامها من مصادر غير موثوقة فالأفضل يتم علاجها لمدة أسبوع إلى أسبوعين للتأكد من خلوها من أي إصابات، ثم بعد ذلك استخدامها، أو ننصح بأن يتم استخدامها من مصدر موثوق كأن يكون صاحب الطير هو الذي يربي هذه الطيور الحية كالحمام وغيرها. بالإضافة إلى ذلك في حالة استخدام أي أدوية لهذه الطيور الحية كالحمام يفضل ترك فترة زمنية تقدر من أسبوع إلى أسبوعين لحين تخلص هذه الطيور من المواد الكيميائية أو المضادات الحيوية أو غيرها من الأدوية التي تم إعطاؤها من الجسم هذا الطير، ثم بعد ذلك إعطاها إلى الصقر، حيث أن احتواء هذه اللحوم على المضادات الحيوية التي سيلتهمها الصقر تؤدي إلى ضعف مناعة الصقر ضد الأمراض. كما ننصح أصحاب الصقور بإعطاء أغذية متنوعة، حيث أن لكل غذاء لكل عضو في جسم هذه الطيور الحية أو المجمدة يحتوي على العديد من المواد الغذائية. فالجلد يحتوي على فيتامين A ويعتبر مصدر أساسي للدهون، وهو الذي سيتحول إلى مصدر كبير للطاقة يحتاجه الطير خلال فترات الصيد والتدريب. عليه ننصح بإعطاء اللحوم مع الجلد بين فترة أخرى لذلك لكي يستمد الطير الطاقة منه. الريش أيضاً يعتبر عامل مهم في تنظيف الجهاز الهضمي من أي مخلفات وفضلات أو غيرها من الميكروبات التي قد تكون في الجهاز الهضمي. أفراخ الدجاج بعمر يوم تعتبر مصدر أساسي لفيتامين A والكرياتين، والمهم للجلد والأظافر والمخلب والعين وكذلك للريش. كذلك الفئران سواء صغيرة الحجم أو الكبيرة الحجم تعتبر مصدر أساسي لفيتامين A وغيرها من الفيتامينات كفيتامين K التي يحتاجها الطير خلال موسم المجير.
الأغذية الأخرى المجمدة كالكبد هي مصدر أساسي لفيتامين كي وفيتامين أي، بالإضافة إلى فيتامين بي، والذي أيضا يوجد في اللحوم الماشية كالأغنام والأبقار وغيرها. عليه من مجمل هذه الأمور ممكن أن نستمد فكرة أنه لكل نوع من الأغذية مواد غذائية، فيتامينات وطاقة ودهون تحتويها تمتاز عن غيرها من الأغذية. فمثلا الحمام هو المصدر الأساسي للبروتين والذي يحتاجها الطير خلال فترات الصيد والتدريب، في حين أن أفراخ الدجاج بعمر يوم واحد والفري كذلك والفئران لاحتوائها على نسبة عالية من فيتامين أي تكون مصدر أساسي لتغذية الصقور خلال فترة المقيض التي تحتاج هذا فيتامين أي لبناء الريش الجديد. من الأمور التي ننصح بها أصحاب الصقور هي استخدام المعززات الغذائية كالفيتامينات والأحماض الأمينية والمعادن والمتوفرة بعدة أنواع. يمكن إضافة هذه المواد إلى اللحوم المقدمة إلى الطيور، وذلك لإكمال جميع المواد الغذائية التي يحتاجها الصقر. هناك بعض الأمور التي ننصح فيها في حالة وجود طيور مريضة. ننصح بإعطاء لحوم الفري بالدرجة الأساس للطيور المريضة، لأن ألياف العضلات في لحوم الفري تكون سهلة الهضم، بالتالي سيتمكن الطير من هضمها وتصريفها بسرعة. في حين ننصح بالحمام في فترات الصيد وغيرها من الطيور في المقيض كأفراخ الدجاج بعمر يوم واحد والفئران. في حالة وجود طيور مريضة ننصح باستخدام عدة خلاط، أهمها استخدام كبد الماشية أو الأغنام أو الدجاج. نأخذ 30 غرام من هذه من الكبد، نخلطه مع بيضة واحدة، نضيف عليه بعض المعززات الغذائية كالفيتامينات، ثم يتم مزج جميع هذه باستخدام المحاليل الطبية، سواء كان الجلوكوز بنسبة 5% أو محلول الماء الذي يحتوي على الأملاح والمعادن أو الماء المعقم، وخلطها وإعطاء بنسبة 20 إلى 30 مل لفترتين أو 3 فترات يومياً. هذه الخلطة تكون جداً مهمة لإعطاء الطاقة الغذائية للطيور. أيضاً السوائل هي موضوع مهم في الطيور، لأن معظم الطيور خلال موسم الصيد والتدريب تعاني من جفاف نتيجة لتدريبها بشكل كبير، وتكون إعطاء السوائل أقل مما يتم استهلاكه في الجسم الطير، حيث أن استهلاك الطير اليومي من السوائل يقدر ب50 مل. عليه على صاحب الطير توفير هذه الكمية من الماء سواء بإعطاء المحاليل مع الأغذية أو بشكل مباشر إلى الطير. هذه المواد يوجد عليها تعليمات يمكن صاحب الصقر قراءها بشكل مباشر أو الاستعانة بالكادر الطبي لإعطاء الجرعة المناسبة، حيث أن الجرعة المناسبة تعتمد على وزن الصقر. لذلك ننصح بمراجعة أي مختص لإعطاء هذه الجرعة قبل استخدامها. هذه أجمل تحية من المهرجان الكبير. المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، تشاهدونه يومياً حتى 9 أبريل الساعة 5:30 صباحاً و12:30 ظهراً، وفي 10 أبريل الساعة 12:30 ظهراً، مباشرة على قناة الريان.
This is my first time in Qatar, and I like in Qatar the buildings. I like the people. They are very friendly. I love it. I think the people in 2022 will have a nice time here when there is soccer. I think we will come another time. My son is a soccer fan and I hope he will have time to come back to Qatar in 2022. It's my first time here in Qatar and it's a very nice and interesting state here, and I hope that the soccer games in 2022 will be fine and more successful. I like in the souk, especially that you can go and buy herbs and spices, and I'd like to buy some saffron. I already bought some frankincense, but I'm going to buy some saffron here. Doha has a lot of beautiful landscapes, like tall buildings and beautiful sea, and I like that everything. Yes. The souk is very nice. The people are friendly and it's very interesting. It's great. It is so impressive. The long boulevards, the big houses, and this fantastic little village here, which is rebuilt and looks so very friendly. صباحكم عز وفخر وصباحكم قطري بامتياز. أطل عليكم اليوم من مقر قناة الريان الجديد، حلقة جديدة من برنامجكم الصباح رباح اللي راح يطلع عليكم يوميا من استوديو عبد الوهاب المطوع. ومثل ما أنا اليوم وصلت وقاعدة أكلمك، تقدرين أنتي توصلين لمكان أنتي تختارين. حبي نفسك، آمني بنفسك، قوي نفسك، طلعي لنا أجمل وأقوى ما عندك، لأن احنا نحتاجك في حياتنا. الإيمان والاعتقاد الجازم بإمكانية النجاح هو أول وأهم خطوة لبلوغ هدفك. الصباح رباح تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 10 صباحا مباشرة على قناة الريان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في برنامجكم الأسبوعي المطوع. العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال. إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. فعلاقة الإخلاص ترتبط بالمحبة. إذا الإنسان يحب الشيء يخلص له. ولا يجوز القسم بغير الله سبحانه وتعالى في حق البشر. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال: من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. ولو كان هذا الإنسان عظيما بلغ ما بلغ. أن الأبوين يحتاجون ما تحتاجه أنت في الصغر. ولا تستأفف ما تقوم به من عمل نحوهما
إلا وأنت طيب النفس متقبلا لهم. فبضاعة عدم الوفاء هي الخسارة. المطوع تشاهدونه اليوم الساعة 1 ظهرا على قناة الريان. من سوق السمك بنتكلم عن اسمكة تعيش عندنا في بحر قطر. اليوم نختار إن شاء الله الشعري العربي. اليوم بنتكلم عن نوع من أنواع الشعري عندنا في قطر. الشعري عندنا الشعري العربي والسولي واليماه والبخشيمي. واليوم بنتكلم عن الشعري العربي. طول الشعري العربي يوصل لين ذراع واكثر، يعني حجمه يطلع شوي. لون الشعري بني مصوفر ويمتاز بخطوط زرقاء على اللغد هني صوب الخياشيم. طريقة صيد هالسمكة تنصاد بالقرقور وبالغزل وبالخيط. جلد السمكة صفر، لو تلاحظون هذا هو الصفر موجود. طريقة طبخ هالسمكة نبدأ أول شيء بالمشوي. إذا بتشوي هالسمكة لا تشل الصفط ولا تقص الأطراف ولا تسوي أي شيء، ما عليك إلا تحط ملح كامل على السمكة وتحطها على الصاج. ليش نحط كمية ملح؟ عشان أول شيء ما يحترق الجلد والبلح اللي داخل، فلما تشل الجلد يكون البلح أبيض وصافي وجاهز للأكل إن شاء الله. الطريقة الثانية عندنا المقلي. تنقص أطراف السمكة، هذه الأطراف والشوك والزعانف والصفط. طريقة شيل الصفط تجيب سكين وتمشي عكس اتجاه الصفط، فبعدها يطير الصفط كامل. مجرد حركتي باليد بس طيرت كم الصفطة من السمكة. والطريقة الثالثة المرقة، ويفضل السمكة تكون عودة شوي. كل ما كبرت السمكة كل ما كانت أحلى في المرقة. هذه السمكة موجودة في السوق طول السنة. سعرها في السوق من 7 إلى 15 ريال للكيلو، وتعتبر من الأسماك الاقتصادية عندنا في الدولة، لأنها موجودة في السوق طول السنة. موسم تكاثرها يكون شهر 4 و5 و6. مكان تواجدها في بحر قطر في الهيرات والبحر المفتوح. تعلن قناة الريان الفضائية عن تغيير ترددها على القمر الصناعي سهيلسات بتقنية الSD اعتباراً من تاريخ 3 إبريل 2019 مع بقاء ترددات الHD كما هي.
قمر سهيل سات 2 SD على مدار العرب سات. التردد 10730. الاستقطاب أفقي. معدل الترميز 30,000. معامل تصحيح الخطأ 3/4. إشارة إرسال البث DVB-S. التعديل QP-SK. وثائقيات الريان تشاهدونها اليوم الساعة 12:30 ظهرا على قناة الريان. هاي نعامة، كل شيء نافعة هي. الغنم تاكلها، البل تاكلها، لعينتها ما تبي طعم الحلا، ريحتها حلوة. لأن العرب الأول مساكين ما عندهم شيء يدبغون بهن، ما يشترون، وين يجون الدباغ؟ يلقطونهن هن ويدبغون بهن علشان يسوون لهم سقيان ويسوون لهم يودان يشربون فيها، ويسوون الياعد يركبون عليه في ظهر الناقة، ويسوون هذا شغلة. الواحد ريحها فوق، راح ريحها يوم انقطع عرقها يربطونها الشكل، يبسونها ويدقونها، يخدمونها حق الخروي، حق اليعد، حق السبيان، حق الجيدان، حق كل شيء. أي مكان يصلح لها تنبت، وين الله ينبتها انبتت، لكن مكان معين لا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير إن شاء الله. الزواج شيء من الدين ويعتبر نص الدين، الله يبارك لهم بالذرية الصالحة. في أمر أحب أشيد فيه صراحة، القاعات اللي موجودة هنا مفخرة، القطر عسى الله يديمها ويعزها إن شاء الله. جعله مبارك تشاهدونه الجمعة والسبت الساعة 7:30 مساء على قناة الريان. أطلال ذكريات وحنين ماضٍ، نسجت قصص عاشها أهل قطر.
بر وبحر تشاهدونه اليوم الساعة 7 مساء على قناة الريان. ليالي سوق واقف تشاهدونها اليوم الساعة 10 مساء على قناة الريان. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، اهلا بكم من جديد لنتابع مع حضراتكم هذه التحديات الصباحيه المميزه ضمن انطلاقه هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربيه الاصيله على سيف حضره صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفه الثاني امير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. من ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي أشواطنا مع تحديات أشواط التراث، نتابع معكم أيها الإخوة الكرام تحديات ولا أروع على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. تابعنا أول الأشواط على مدى 3 كيلومترات، وتابعنا مشاهدينا الكرام زيد بن محمد بن علي بن نديل الذي خطف أول الأشواط الصباحية في تحديات 3 كيلومترات، والسن من 18 إلى 35 عام، بينما في ثاني الأشواط وثاني التحديات حضر متعب بن علي بن محمد الصعاق الذي خطف ثاني الأشواط من مسافة 3 كيلومتر. بينما في هذه اللحظات أيها الإخوة الكرام نتابع مع حضراتكم استعداد انطلاق ثالث الأشواط في هذا التحدي الصباحي الجميل مع السباق التراثي والعمر من 36 عام إلى 45 عام. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء المشاركة، كافة الأسماء المشاركة في هذا الشوط على مدى 2 كيلومترات إلى خط النهاية، وأسماء لامعة حاضرة في هذا المسار الصباحي الجميل وفي هذا اليوم المميز والأجمل من أيام هذا المهرجان في أجواء استثنائية مميزة ورائعة ما شاء الله. تحديات والأجمل على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. كما نتابع معكم أيها الإخوة الكرام من خلال هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة لتحديات هذا المهرجان السنوي الكبير. لحظات الاستعداد كما نتابعها من خلال هذه اللحظة، والتجهيز أيضا لاندفاع هذا الشوط الذي هو يعتبر شوط رئيسي من مسافة 2 كيلومترات والعمر من 36 إلى 45. ما شاء الله على هذه اللقطة الجميلة من قناة الريان لنتابع معكم أيها الإخوة الكرام تحديات واندفاعات هذا المهرجان. بسم الله وعلى بركة الله انطلق هذا الشوط الذي يحمل تحديات ومنافسات الأخوة المشاركين. نتمنى التوفيق لكافة الأخوة المشاركين في هذا الشوط. نبدأ مع المقدمة والصدارة مبكرا مع المركز الأول حزام بن علي بن محمد بن راشد بن نديل، من انطلق مبكرا وأعلن التحدي في مسار واندفاع هذا الشوط. بينما النقل مع المركز الثاني وصل حامل اللقب في مهرجان الأمير الوالد حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي، زميلنا الإعلامي يتواجد هنا في تحديات هذا المسار الصباحي الجميل. النقل مع المركز الثالث مبارك بن راشد بن علي بن الضعيف من يتقدم على المركز الثالث والمركز الرابع
وصول من صالح بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب، ولكن التدخل من مبارك بن بداح بن مبارك التواه. وصل حامل اللقب في مهرجان المؤسس. ما شاء الله على الأسماء اللامعة. ننتقل للمركز السادس، وفي سادس المراكز مشاهدينا الأعزاء نتابع وصول من محمد بن راشد بن مسفر بن قربان. وفي المركز السابع التحديات واصلة في هذه اللحظة من صالح بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب، ولكن الدخول على المركز التاسع من مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان. وعاشرا هناك عبد الهادي بن أحمد بن علي القاشوطي. هذه نتيجتنا، عودة إلى المقدمة. ما شاء الله على هذا الاندفاع الجميل، على هذا التحدي المميز في مقدمة الشوط. كما نتابع حزام بن علي بن محمد بن راشد بن الديل يسيطر هنا بتحدياته في هذا المسار وفي هذا التحدي الكبير في مقدمة الشوط. منطلق بالمركز الأول والتحديات الأولى. المركز الثاني يلا يا الزعبي حامل اللقب في مهرجان الأمير الوالد. جماهيرك ومتابعينك حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي. لقطة جوية مميزة من قناة الريان وعلى شاشة قناة الريان. شكر للمخرجين المتابعين من كل الزوايا لإظهار هذا المهرجان بالصورة المميزة. ولكن المقدمة، شوف المحك النهائي هنا في مقدمة الشوط. المرشح الأقوى بدأ يغير الأمور. حمد بن محمد الزعبي حامل اللقب في مهرجان الأمير الوالد. المركز الثاني تحديات من حزام بن علي بن محمد بن راشد بن الديلة، ولكن مبارك بن بداح بن مبارك التواه وصل حامل اللقب في مهرجان المؤسس. اللحظات الأخيرة يا الزعبي، ياهو تحدي يا الزعبي هنا أعلن التحدي مبكرا. وهذه هي راية الفوز والانتصار. هذه هي التحديات الأخيرة يا زميلنا الإعلامي حمد بن محمد الزعبي. تميم المجد والأمير الوالد في صورة مميزة. تهنية من المخرج لك يا الزعبي محمد بن خزينة، ويستاهل أبو محمد وعبد الله الخوار مخرجنا المنتج. نعم تهانينا والناموس يا الزعبي، تهانينا على هذا الفوز، تهانينا على هذا الانتصار. يضيف الانجاز، يخطف السياره تويوتا لاند كروزر بيك اب المقدمه بالاضافه الى الناموس الغالي هنا في اغلى المهرجانات. يا سلام يا سلام يا سلام. المركز الثاني من وصل مبارك بن بداح بن مبارك التواه. المركز الثالث وصول من حزام بن علي بن محمد بن راشد بن الديلة. وفي المركز الرابع سالم بن محمد بن عبد الله الفهيدة. وفي المركز الخامس وصل محمد بن راشد بن مسفر بن قربان. وفي المركز السادس مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان. وفي المركز السابع صالح بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب. وفي المركز الثامن يا برتو المركز الثامن من وصل مبارك بن راشد بن علي بن ضعيف. وفي المركز التاسع وصلنا والعاشر. المركز التاسع وصول من راشد بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. وفي المركز العاشر عبد الهادي بن احمد بن علي القاشوطي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. لحظة الاعادة. سلام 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 يا ابو محمد. الله على هذا الابداع الجميل هنا في هذا الصباح. حمد بن محمد الزعبي يخطف السيارة الثانية على التوالي هنا في تحديات هذا. ونعم يرفع صورة تميم المجد والأمير الوالد. مشكور يا الزعبي على هذه اللقطة الفنية الجميلة المميزة في هذا الصباح وفي هذا التحدي الصباحي المميز. تستاهل الفوز، تستاهل الانتصار. ناخذ التوقيت الزمني 3 دقائق 7 ثواني جزءا واحدا من الثاني. تهانينا لحمد بن محمد بن عبد الله الزعبي على الفوز والانتصار. يضيف السيارة الثانية في هذا الصباح في تحديات هذا المهرجان. المركز الثاني من وصل مشاهدينا الاعزاء مبارك بن بداح بن مبارك التواه في 3 دقائق 9 ثواني 5 من الاجزاء من الثواني. تهانينا له والناموس على اختطافه المركز الثاني. بينما توقيت ثالث المراكز هو 3 دقائق 10 ثواني 5 من الاجزاء من الثاني. تهانينا لحزام بن علي بن محمد بن راشد بن الديل. هذه مشاهدينا الاعزاء اجواء التحدي على ميدان التحدي، اجواء التحدي على ميدان الشحانيه في منافسات هذا المهرجان السنوي الغالي الكبير، في تحديات هذا المهرجان السنوي. هذه مشاهدينا الاعزاء
اللقطات الجوية المميزة من قناة الريان. وهذا هو ملخص الإعادة مع هذه اللوحة الجميلة التي تحمل لنا تحديات هذه الأشواط التراثية. العمر من 18 إلى 35 عام في أول الأشواط. حضر زيد بن محمد بن علي بن محمد بن نديلة وحقق ناموس هذا الشوط وخطف السيارة، قاطع مسافة 3 كيلومتر في 5 دقائق بدون ثواني، 5 من الأجزاء من الثانية على التوقيت بعد مميز. يا بن نديلة نهنيك على هذا الفوز والناموس. بينما شوطنا الثاني والعمر أيضا من 18 إلى 35 عام في 3 كيلومتر، حضر متعب بن علي بن محمد الصعاق ليخطف ناموس هذا الشوط والسيارة في 5 دقائق وثانيتين 9 من الأجزاء من الثانية، تهانينا له والناموس. بينما شوط الختام والعمر من 36 إلى 45 حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي زميلنا الإعلامي خطف تحديات هذا الشوط من مسافة 2 كيلومتر في 3 دقائق 7 ثواني، جزءا واحدا يتيما من الثانية، تهانينا له والناموس على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. هكذا أعزائي المشاهدين متابعينا في كل مكان، عشنا مع حضراتكم أجمل التحديات الرائعة مع انطلاقات هذا السباق التراث الجميل. بينما هنا لقطة جميلة جوية مميزة من قناة الريان تظهر لنا هذا التشكيل الهندسي الجميل لميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن. شكرا يا مخرجين على المتابعة الدقيقة في تحديات هذا المهرجان، بأمل أن نلتقي بكم في أشواط المساء وتحديات أشواط المساء وانطلاقات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة لسن الحقائق، رموز حاضرة في أمسية جميلة على ميدان التحدي ميدان الشحانية من ضمن انطلاقات هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني أمير البلاد المفدى. إلى ذلك الموعد دمتم بحفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.